الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. نحمده سبحانه جعل الحمد فاتحة أسراره وخاتمة تصاريفه وأقداره. الحمد لله الذي قد قالها معلما عباده فيمموا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل القرآن حجته الكبرى ومحجته الوضحى. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أيده ربه بكتابه المبين الذي ظهرت معجزاته وبهرت الخلق آياته، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين نصرت بهم ألوية الحق وراياته. أفضل الصلوات وأزكى التسليمات، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فالتقوى خير نبراس وأعظم معيار ومقياس. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. واعلموا رحمكم الله أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. معاشر المؤمنين، لقد امتن الله على عباده بكتابه الكريم، كتاب لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. أتانا به خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم ليرشدنا للخير، والخير أعظم. إنه المعين العذب الذي لا ينضب مطلقا ولا يأسن أبدا، والكنز الوافر الذي لا يزيده الإنفاق إلا جدة وكثرة، ولا تكرار التلاوة إلا حلاوة وطلاوة، بيد أنه لا تمنح كنوزه إلا لمن أقبل عليه بقلبه وألقى إليه سمعه وهو شهيد. يا حامل القرآن اقرأ وارتقي ورتل، فأنت المؤمن الرباني، واستغن بالقرآن عن دنيا الهوى، ثم استعن بالخالق الرحمن. فالسعيد يا عباد